دوك نقول لكم باش تعرفوا un pervers narcissique. ال pervers narcissique يحوس، واش يحوس منك انت، من الناس كامل؟ يحوس الاهتمام، تهتمي به، soit تبكي على جالو، soit تفرحي معاه، soit تشكريه، المهم تعطيله اهتمام. Par exemple ال pervers narcissique لو كان تحطيه، وكان تكوني نتيا وصحاباتك وصحابكم كامل، ويكون كش واحد فيهم يهدر ويقولوا شحال هايل هذا وما بيش شنو، وما شكروهش هو، ضيقلو. لو كان يشكرك انت وما يشكروهش هو، ضيقلو. يحب يبان، يحب يكون زعما هو le meilleur، يحب زعما ديك الناس يشكروه، يحب يدير عفايس تاع باش الناس يقولوا وش شحال هايل. وكي تقولي له انت هاد العفايس وترضي له الغرور تاعو ومنا، eh ben هذا هو الاهتمام اللي يسحقه هو. وكي تحبيه بزاف وتعذبي على جال وتبكي وتندبي وتقطعي حوايجك تاني، هذا اهتمام pour lui، il adore ça. Deuxièmement، c'est quelqu'un اللي ما يغيضوش الناس، ما يغيضوش، même si يقول لك انا حنين وقلبي حنين، وشت واحد المرأة عجوزة غاضتني، وشت شيخ غاضني، وشت واحد مريض غاضني. انت تعرفي تحسي له بليك au fond ما يغيضو حتى واحد، au fond يهتم غير بنفسه، وانتي ما تغيضيش. Par exemple انتي نقولوا مثلا كاش نهار ضربك، عيط عليك، ندبلك، بكيتي، تحسي بليك au fond ما كيش تغيضي فيه، راهو genre même si خطر الاولاد، الخطرات الاولين امنتي بليك غضتيه، يجي نهار وين تحسي بليك ما راكيش تغيضي فيه، راهو يستحلى هذيك الحاجه. كي انتي تبكي يحس بليك هو très intéressant، très important، le fait que راهو يبكي فيك وراكي ديري في هادشي كاع على جالو، وراكي تمديلو في ال narcissistic supply، يسمى المد النرجسي. تفيقي له بليك هاد الانسان ما يغيضوش الناس، ما يتغيضوش، il s'en fout. يقدر يديرها image هكا، يقول يغيضوني ونصح، non، c'est pas vrai. ويقدر يتجرحك، زعما يحكي لك على les ex تاوعو باش غير يتجرحك، يحكي لك على عفايس زعما ي comparer بين trois. Jamais يستعرف بالغلطه تاعو. كيما ديري تحيري، زعما تقولي له درت انت هاد العفسة وهاد العفسة وهاد العفسه، soit يدورها عليك، يرجعك انت اللي غلطانة وانت اللي موسوسه و non هو ما فيش كاع هاد الحاجة وبالك انت اللي فيك، soit يدور لك كاع ال sujet. زعما تبداي تضاربي معاه على حاجه، تبداي تقولي له اسمع درت لي هكا وهكا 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 وهكا، directement يحكم لك في كش كلمة حتقوليها ويقول لك قلتي لي هكذا وهكذا، ويدور لك كاع ال sujet، وتبدا تهضروا في sujet واحد اخر، وتبداي تحامي على روحك وتنسي كاع مع الاول بلي كنتي لك زعفانه عليه، تولي انت تسيي ترضيه. Soit يعيط عليك، soit يضارب معاك، soit يضربك، soit يروح، soit ما يهدرش معاك، ي couper لك تما وما يزيدش يبان. المهم jamais ما يستعرف بالغلطه تاعو. ونهار يقول لك pardon، يقدر يقولها pardon، ça veut pas dire pardon، ça veut dire خلاص هيا c'est bon، اني حاب تسكتي و tu passes à autre chose، ونبداو نهضروا في sujet واحد اخر، وكمل يعطيني المد النرجسي تاعي، parce que j'en ai marre، مانيش حاب نقعد نبرر ونهضر ونندب. زيدي، وهذه الصفة تلقيها بزاف محطوطه: كذاب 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 لاقصى درجات، كذاب حتى وين انتي ما تقدريش تامني بلي السيدة ويكذب في حاجة كيما هذه. يقدر يكذب عليك على يماه، على باباه، على اختو، على ماليه، على حومته، على صحابه، على كاع العالم. يكذب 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 sans pitié، يكذب باش يهرب من المسؤوليه، يكذب باش ما تفيقيلوش، يكذب بلا سبه هكا، يقدر يكذب برك باش يقول كذبت عليها وما فاقتش، يكذب باش يزوخ، يكذب باش زعما تكيولي très intéressant، يكذب يقول درتو رحتو شفتو، هو ما دار والو. كاع les sujets ما يحبش كي تقولي له زعما حاجه، تهضري معاه في sujet وانت تعرفي فيه خير منه. مهبوله انت تعرفي خير منه، même هو ما عندوش كاع علاقة بهذاك ال sujet، eh ben non، ما كاش منها. ويكذب يكذب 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 يكذب، يخدع، يكذب، يندب، يكذب يكذب يكذب، تلفلي الحساب. المهم يزيد يتخيل بليك الناس يغيروا منه، الناس يحسدوه، الناس يضربوه بعين، الناس كاع يعسوا فيه، الناس كاع راهم يشوفوا فيه بليك زعما parce que هو حاجة كبيرة كاع يغيروا منه، كاع لو كان يلقاو كيفاه يضروه يضروه، وبليك الناس كاع ماشي ملاح. هادي فيه sans pitié. C'est un très grand manipulateur. هادي ثاني manipulateur للطرف، ي manipuler كنتي، ي manipuler كاع الناس، ي manipuler الناس au point وين يولوا يشوفوا فيه مليح، ي manipuler الناس باش يشوفوا بليك هو هايل ويعاون ومنا، وما يعاون حتى واحد، ما راهو يعاون في حتى واحد، بصح هما يتخيلوا فيه انسان مليح. Manipulateur manipulateur، ي manipuler ك حتى وين تولي انت ما تقدريش تقولي له زعما، تقدري نقولوا financièrement تولي تخافي تقولي له زعما راني حابة هذيك الحاجة نشريها ولا هذيك العفسه، لو كان يشريها لك تحسي بتانيب الضمير، مسكين شراها لي، خا j'aurais pas dû. يحسك بتانيب الضمير في ابسط حقوقك، يحسك بتانيب الضمير ما باليش انا ما تغلطيش وهو اللي يغلط وانت اللي تحسي بتانيب الضمير. تلاعب sans pitié، يتلاعب بك كاع وكاع، وماشي غير بك، كاين بزاف ما يتلاعب بهم. هذه هي طريقته في العيش. هذه هي، كي يتلاعب بالناس يحس روحو fort. دوكا صفة واحدة اخرى تانيت، jamais ما يحبس les relations تاعو définitivement. زعما تيك كان يعرف وحده وحبس معاها، jamais، يخليها دائما de côté. يقدر يعاود يولي لها نهار واحد اخر، يزيد يدي منها الطاقه، المد النرجسي تاعو. jamais ما يحبس مع وحده définitivement. même انتي لو كان حبس معاك، ما يحبش معاك définitivement. يقدر كاش نهار يعاود يجي يلعب بك كي يفرغ عليه السوق. و remarquez بلي لو كان زعما هذا النرجسي المخلوق، زعما كاش وحده يكون يعرفها ولا تحكي له، زعما تقول له ايه هذيك تزوجت ولا هذيك تخرج مع واحد شحال شباب مرفه هكذا، ديقلو كيفاش هذاك خير مني، زعما كيفاه elle a passé à autre chose. même يقول لك صح، c'est vrai ولا هكا، ولا كبتي عاير لك فيها، يقول لك اه نعرفها واش تسوى، عم بالي بليك هكا وهذيك jamais تنساني. Il est sûr de lui بليك jamais تنساه. تلقاي هكا يهضر على les ex تاعو، يقول لك لو كان ديرها هك تولي تجري. هذا النوع، هاد الصفة grave. نحكي، ما يحبش يشوفك فرحانه. par exemple تكوني مع مالك فرحانة منها هكذا، يلقى لك سبب باش يضارب معاك، باش يصمطها لك. par exemple ربحتي كش حاجه، شريتي كش حاجة جديده، يضارب معاك، يفسد لك الفرحة تاعك. رحتي معاه لكاش بلاصة هكا راكم فرحانين فرحانين، يدير لك problème. ما يحبش يشوف الناس فرحانين parce que هو ماهوش فرحان في l'intérieur. ما انت لا تفرحي. زيدي يوعد وما يوفيش. يوعدك هذيك الدقيقه، زعما بالك وحب منك شي حاجة وما يوفيش، ما يوفيش الوعود تاعو، طير في السما هكا. زيدي يحب ي venger. لو كان كش نهار تغلطي معاه غلطه لو كان صغيره، يفونجيها tôt ou tard، يفونجيها، ياخذ تارو، ما يجوزها لكش لا انتي لا غيرك. وزيدي تانيت كاين حاجات بزاف تانيت، زعما هو يتضارب معاك، يعيط عليك، يسوغ عليك، يضربك، وانتي زعما كش نهار سوغتي عليه، يقول لك non، انا نسوغ عليك، انتي ما تسوغيش عليا، انا نضربك، انتي ما تضربينيش، انا نعيط، انتي ما تعيطيش، بلعي، انتي تبلعي، ما تعيطيش، انا راجل انتي مرا. وتقدر حقا النرجسي يقدر يكون مرا، c'est presque هاد عنده هاد الطبايع على المراة تاني، normal. الشخصية النرجسية فيك تقدر تكون مرا، تقدر تكون راجل، كيف كيف. وهذه بونوس. ومع ال pervers narcissique انت كيفاش تولي، ولا انت، ça dépend، تولوا ماشي دايرين confiance في روحكم، la confiance zéro، خايفين ملي كذاك بنادم يروح عليكم، خايفين من الدنيا. الشخصية تاعكم كاع تتبدل، قبل منه ومعاه ماشي كيف كيف. les relations تاعكم من قبل ال pervers narcissique كنتو مع عباد normal، كنتو normal، عندكم شخصيه، عندكم راي، عندكم كلش. مع ال pervers narcissique t'as rien، t'as rien، عايشه على جالو، تابع تابع لهذاك البنادم، هو ي manipuler لك حياتك، عايشه ملي تنوضي حتى ترقدي وانتي خايفة يروح، خايفة يصرا هاك، يا يما دوك يدير هاك منا. و le plus important، plus important، مع ال pervers narcissique تولي موسوسه، تولي منرفيا، تولي موسوسه وتولي كل دقيقة تحوسي تفهمي وين راح، وين جا، وتحوسي على عباد يعرفوه، كيفاش كان، كيفاش دار، واش راهو يدير، وين راه، تولي تقرعجي عليه في les réseaux sociaux. هذه هي، تولي هاد البنادم انتي zéro confiance.